خط وسط دفاعي اكثر، لكن حتى في الحالة الهجومية شوف اللعبات المثالية وين من ميسي. اعتقد البينية كانت من ميسي، لكن لاحظ اللمسة، فقط لمسه واحدة.